السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام مرة أخرى، وعيد سعيد مبارك للجميع. أذكر متابعينا الكرام أن بعض المناطق الجزائرية بحول الله تعالى أمسية اليوم قد تشهد أمطار ستكون رعدية بحول الله تعالى، وتكون أحيانا غزيرة إن شاء الله. إذن بحول الله تعالى أمسية اليوم والليلة القادمة بحول الله تعالى أجزاء واسعة من المناطق الجزائرية قد تشهد أمطار بحول الله تعالى. الولايات المعنية بحول الله: الجزائر العاصمة، بالإضافة إلى ولاية البليدة، ولاية المدية، أيضا ولاية الشلف، أيضا ولاية غليزان وعين الدفلة. أذكر أيضا منطقة تقريبا تسمسيلت إلى غاية ثنية الحد، أيضا قد تشهد بعض الأمطار الغزيرة. الجلفة، أيضا ولاية تيارت، أيضا مناطق معسكر السعيدة، بالإضافة إلى الأغواط، وأيضا ولاية البيض، أيضا ولاية مستغانم وسيدي بالعباس قد تشهد أيضا بعض الأمطار. ولاية وهران وعين تيوشنت، بالإضافة إلى ولاية تلمسان، أيضا كما قلنا سابقا ولاية البيض، النعامة، إلى غاية شمال ولاية غرداية، وأيضا شمال ولاية بشار، بالإضافة إلى مناطق من ولاية تندوف بحول الله تعالى. أيضا بعض الأمطار المتوقعة على أقصى الجنوب ناحية مراست والهجار والتصلي. أذكر أيضا بعض الأمطار بعض المناطق معنية بالأمطار لكن بأقل حدة على غرار ولاية سطيف، برج براريج، أيضا ميلا ناحية شلغوم العيد، أيضا ولاية باتنا، ولاية أيضا المسيلة، وبعض المناطق من ولاية قسنطينة. إذن سنكون معكم في بث مباشر سهرة اليوم لمتابعة هذه الحالة الجوية. متابعينا الكرام، فقط كونوا معنا وتابعونا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.